قال لي يا ابوي اشتغل، يا ابوي حش وسطك اشتغل. ايه يا حد الظلم ده؟ ظلمها يالا. يعني انت قاعد وانا قاعد شغال، وساعة ما تيجي حتى تاكلني جبنه بدودها وانت بتطلب بزه. جاي اللي بتاخد اللبوس بالنبل يا ابني، انا بديك مناعه يالا. مش عايز المناعه دي. طب اشتغل بس يا ابوي ومش خساره فيك، هزودك 25 قش والله ما خساره فيك. يلا في زباين هنا. ايوه يا حاج. عامل ايه؟ الحمد لله يا ابوي. الحمد لله. خير يا ابوي، اللي جايبكم. مش انت من الحي اللي اسمك الحاج زغلول؟ ايوه انا الحاج زغلول على صوم على بتاعته. ايوه انا انت يعني هم مسمينك لك الاسم ده ليه؟ ملوش الا الاسم ده ويقوله لك حاج زغلول. ده انا رقم واحد فيك يا بلد، ده عشان كده مسميني الحاج زغلول. يعني انت بتعرف تبني اكيد؟ امال ايه يا ابوي؟ ده انا نص البنان اللي انا بلده انا اللي بنيه. ايه؟ طب احنا عايزينك تعمل لنا العماره بتاعتنا، عايزينها شغل مظبوط. ما تخافش انا هعمل لك شغل مظبوط مظبوط مظبوط. فل الفل. احنا قول احنا اخر ميه بنينا امتى؟ قول من 15 سنه. بقول ايه ده؟ لا ما بقولش. بقول ايه ده؟ ما بقولش، بتقول لك تحش وسطك انت. بتقول ايه؟ اسكت، ده ناس جايين هتقطع عيشنا الله يخرب بس. بقول ايه ده؟ ساكت. جراح حاج. لا ده هو بيحب بس يهزر بيهزر يعني بس. انت اخر مره بنينا امتى؟ احنا قصده يقول لك بقالنا 15 يوم بس يا ابوي، احنا اللي مخلصين العماره اللي مبنيه لسه جديده على اول البلد. مش هي اللي وجعت دي. لا يالا اللي جنبها يالا، انت شوف حاجه، ده الحاج ده بيعرف يبني. خلي بالك. منى ده انا معايا حاجات. يعني هنوصل فيك يعني، عايزينك تبنيها لنا. انت هتعوزها يعني كم دور كده؟ عايزين 21 دور. احنا توصل العماره بنينا حاج 3 ادوار. يا اسكت يا. ايه بتقول ايه؟ لا يا ابوي ما حاج وقعت بعدها بيوم. اسكت يا ابوي. بعدها بيوم؟ لا ده الاخ بتاعك ده تكتعشي. هو بقول بقاله يوم دي. يا ابوي لو ما سكت لخلعك الكاسينو ومشيك بالبتاع. احنا عايزين نتفق. طب انت يا ابوي يعني هتعوز العلو على ايه يعني؟ على 30 متر. ايوه صح. علو الشقه يعني. ايوه 3 متر. 3 متر. تعالى نوريك اهو. ده يا ابوي ده الميزان الجديد، انت ما تعرفش انت حاجه. ده باسم تعالى هتعمل فينا. تعالى بس انت عايزين مثلا في العلو ده. باسم القمشه يا انت ما انتش فاهم انت حاجه. عايزين يعني في العلو ده كده احنا يعني. عايزين في العلو ده. يلا ده لسه يجيش كده من فوق يلا. هو انت بتعمل ايه؟ فين المتر؟ ما ده احسن من المتر، ما تخاف، انا هعمل لك شغل مظبوط. ما فيش غير كلمه مظبوط، ده اللي بتودينا في 60 ده. يلا يا ابوي اكتب عندك 60 متر. ايوه هدي 60 متر. ده ما تجيش 3 سم. ما تجيش 30 سم اصلي. يا ابوي ده 60 متر يا ابوي، انت تفهم احسن مني. انت 60 متر يا ابني، طب ده تعرف عماره. أحسن مننا؟ ده العماره كلها هتبقى 60 ما متر. تخافش ما تقلقش، لو طلع في حاجه زوايد انا هجصها. ما تقلقش. هتصها يعني؟ نص ايوه ما فين؟ تخافش عن الصوت. يا ماشي. ما تخافش. بس انا اسمع ان انت عامل نص عماير البلد كلها صح. امال ايه؟ مش نصها هادي هادي. هو اللي حصل ده يا حاج. شم كده شم شم كده. كده. يا لهوي. انا لك في ريحه. انت بتعمل على حاجه أحلى نضيفه. ريحة، دي أحلى ريحة. انا بعمل نضيف. انت بتعمل اللي شغل شكك نضيف. على دي. ده انضف منها ما تلاقيش. يا المهم هتبني لنا ولا نشوف حد تاني؟ والله اوسخ حاجه ما تلاقي منها. هتبني لنا ولا حاجه تانية؟ لا يا ابوي ما تقلقش، انا هعمل هو لك بيضحك ليه؟ مظبوط. ده هيخرب بيت اهلي. طب المهم انا عايز ابص، انا عايز دخلة الباب يا حاجو. انا عايز دخلة الباب كده اهو. ما تخافش يا ابوي، ما تخافش يا ابوي، انت اللي جابك انت انا ماشي. وانت بتصوت عليه؟ شفت عفيت؟ انا شفت. يا عم اهدى يا عم، عايزين بتكون نبني الدنيا الشاي. ينفع. بس انت ما احنا عايزين دخلة الباب شبرين. انا هعمل لك شبر ونص ما تقلقش. ايه؟ احنا يا اصلا ده انا من كتر الشغل بص بقيت خاسس النص ازاي. حصل يعني هتبني لنا مظبوط يعني؟ ايوه استنى احنا عايزين ايه؟ عايز ايه؟ عايز اكل. أيوة انا قلت كده احنا عايزين بيبسي بيبسي وحواوشي وعايزين نعفن. هات له بس خليه بس يالا. وانا مالي. هات له دخن خليه يدخن يالا. اجيب لك ال ام عشان الجرح يلم وماله. يلا سلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. انا هاجي لك بكره انا حاسك بتضحك عليا برضه.